السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بغيت نقدم معكم فطيرة بالفرomاج ديال الماعز ولي زونديف. تابعوا معايا المقادير وطريقة التحضير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ندوز المقادير. عندنا رابعة ديال المقادير ديال لاباط بغيزي. عندي رابعة الفورس من نوع المزيان. عندي 125 غرام الزبده، اي زبده تقدروا ديروا اللي عندكم، جوج صفار ديال البيض والملحه والابزار. ندوزو طريقه التحضير. نبداو بالزبده هي الاولى، نزيدو عليها شويه الابزار باش تجينا العجينه منسمه. الملحه على حسب الذوق. نزيدو الطحين ونشدو هاد العجينه ونبقاو نرملوها بيدينا بحال هكا، تتولي لينا بحال الرمله. وعاد نجمعوها بداك جوج صفار ديال البيض. نبقاو غاديين بصبعاننا تنخدمو داك العجينه بصبعاننا ما بين الصبعان بحال هكا حتى كترمل مزيان. كي كتشوفوا كترمل كتجي بحال الرمله. تدخل فيها الزبده مزيان وعاد نزيدو الصفر ديال البيض. دابا غندوزو للصفر ديال البيض، نديرو داك جوج ديال الصفر ديال البيض نجمعو بهم. هاد العجينه ما كتعركش، ونجمعوها بين يدينا بحال هكا. نحاولوا ما نعركوهاش، غنجمعوها كي كتشوفوا بحال هكا. شفتوا خصها تجي قاصحه، تجينا قاصحه بحال هذا الشكل هذا. ما خصهاش تعرك، تجي قاصحه بحال هكا. ونخليوها ترتاح حتى هي واحد نص ساعه، نص ساعه تقريبا ديال الراحه. بما صوبنا المقادير اللي غنعمرو بهم اللي غيجيو على الوجه ديالها، ندوزو نصوبو. دابا نقدموا المقادير اللي غادي يجيو على الوجه العجينه وندوزو على بركه الله باش نقدموا المقادير ديال الفطيره بلي زونديف. عندي 4 ديال لي زونديف قطعت الصغار، كنقطعهم على جوج، وإلا كانوا كبار كنقطعهم على 4. كتشوفوا معايا بحال هكا. عندي 3 ديال لي زونديف، 3 الحبات كنقطعوهم. عندي فرomاج شاف، فرomاج ديال الماعز، شوفوا قطعتو دواور. عندي 2 معالق ديال الكاسوناد، السكر الاحمر، ومعلقه ديال الزبده والملح والابزار. ويلا بينا باش نشوفوا طريقه التحضير. اول حاجه كنبداو بها، ناخذ الزبده نديروها في المقله، نزيدو عليها السكر الاحمر، ناخذ ديك لي زونديف نحطوهم،
نحمروهم غير من جهه واحده، من اتجاه واحد. نخليهم بحال هكا حتى يشوفوا كيذهب لينا الوجه ديالهم في وجه واحد. ملي كتوجد لينا هذاك لي زانديب كتشوفوا حتى تحسوا به بدا مع الجناب كيتعسل. ما نخليوهش يطيب بزاف حيت مازال غيدخل الفران. ويلا نطلقوا العجينه باش نقادوها. كنطيبوا لي زانديب وتناخذوا اللاطه تنديروا فيها الكاغ ديال الفران، وتنحاولوا نقلبوا داك لي زونديف على الوجه اللي كنا كنحمروه عليهم، اللي كنا كنطيبوه عليهم. ودابا غندوزو باش نطلقوا العجينه ونغطيو بها لي زونديف. اطلقنا العجينه بالدلاك، درناها فوق من لي زونديف، غطينا بها لي زونديف، وداك الجناب اللي تيبقاو تنوليو نحيدوهم بحال كي كتشوفوا. هو غادي مع ديك الجنيبات نحيدو الفائض مع الجناب. وندخلوها الفران لمده ديال نص ساعه طيب على خاطرها. نديروا ليها الفران فوق والتحت، ومن بعد غتشوفوا معايا الشكل النهائي. وندوزو باش نكملوا ديك نخرجوها من الفران، نكملوا معاكم الطريقه ومن بعد نشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله. نديروا الفرماج، نديروا فيها الفرماج ونديروا فيها الكريمه ديال البلزاميك. دابا غندخلوها الفران طيب ومن بعد نكملوا معاكم باش نشوفوا الشكل ديالها. ملي دوزت نص ساعه خرجناها من الفران حتى كتحمر الوجه ديالها. ودابا غنقلبوها حيت لي زونديف عندنا لتحت هما اللي غيجيو في الوجه، وندوزو معاكم باش نكملوا نديروا فوق منها الفرماج. كي كتشوفوا معايا عندنا داك الفرماج ديال الماعز اللي سبق في المقادير وقدمته. عندي هاد الخل البلزاميك تيكون كريمي، عندي الصنوبر. ويلا ندوزو باش نكملوا تناخذوا ديك الفرماج ديال الماعز وتنحاولوا نديروه كتشوفوا معايا. نقدروا نديرو في البلايصات اللي خاويه. كي كتشوفوا تناخذوا الجبن عفوا تناخذوا كريمه ديال البلزاميك وكنبقاو مستمرين، وحنا تنبقاو ندوروا بحال هكا على داك الفرماج. شوفوا معايا داك الكريمه ديال البلزاميك درناها. ناخذوا الصنوبر تنشتتوه من الفوق وتنرجعوها للفران، تنحمروها شويه من الفوق وتنقدموها بالصحه والراحه. نخليكم معايا نشوفوا النهايه ديال الفطيره بالفرماج كي كتجي.